السلام عليكم شباب، تم إنشاء نشر نتائج السادس بغداد الكرخ الأولى، تم نشرها. هذا الرابط التربية، رابط التربية راح أخلي لكم إياه بالوصف، تدخل عليه، تنتظره يحمل. هاي عندك هاي المدارس، أو هنا تبحث مدرستك، تطلع مدرستك شو اسمها، تبحثها وتطلع. تم نشرها، وانتظرونا بباقي المحافظات بالسلسلة. نسبة النجاح قوية عندهم، نسبة الرسوب كلش قليلة، مثل ما تشوفون قدامكم طلعت هاي النتائج مثل ما تشوفون. مثل ما تشوفون هاي النتائج، اسم مدرستك بس ابحث فوق. خلونا لايك واشتراك عمود يصل لنا.